صورنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلون حجي؟ أهلين وسهلين يا مرحبا. شو عم تسوي حجي؟ والله بعد في مي. ليش ما في عندكم مي بالحارة؟ والله مي ما في. من وين حارتك حجي أنت؟ أنا تراب الغربة. تراب الغربة؟ نعم. قد ايه صار لما اجت المي عندكم؟ والله في 60 70 يوم ما في مي. 60 70 يوم. نعم. لا مي حلوة ولا جب؟ جب مددونا هلا من جديد. مددونا خيار خرطوم لا والله من جديد. إيه؟ ما عبينا منه. بس هي مي حلوة عم نعبيها من هون نحن. ايوه. كل يوم عم تجي تعبي مي من هون؟ وقت اللي بلزمني عم بعبي انا. نهار ايه نهار لا كذا يعني وقت بلزمني بعبي انا. ايوه. والله هو مو خطر عليك انت يعني واقف محل بطلع عليه القناص، مو خطر عليك؟ نحن هون صايرين ما تبين علينا سكنه، ويبين علينا سكنه خطر علينا كان روحنا، بس ما تبين علينا نحن جسنا حيطان هون كذا ما تبين علينا، لهنيك مبين. ايوه. هو ما مبين ماشي حالنا عم بلفوا علي، مش عم تعمليها؟ بلفوا عليها. خطوه كله كله. شو عم تسوي وانت حمودي؟ عم نعبي مي. وين بيتكم؟ بالعريان. بالعريان كمان؟ كل يوم تيجي بتعبي مي من هون؟ عم تعذب تعبئة المي؟ نعم. لحالك ولا في حدا من اخواتك بتجي معك؟ ما عندي اخوات، انا على طول بعبي لحالي. ايوه. انتوا بيتكم دار عربي ولا طابق؟ لا طابق، اخر طابق.